اهلا وسهلا ومرحبا بكم حبيباتي في مطبخ ام محمد. اليوم جيتكم فيديو خفيف ظريف عليكم فيه قهوة نفاس اختي، قلت نشارك مع حبيباتي يعني تهزوا افكار وديكور. ربي يرزق كل محروم من الذرية الصالحة، قولوا امين حبيباتي. قبل ما نبداو الفيديو تاعنا تاع اليوم كما تعودنا ديما نصلي ونسلموا على رسول الله عليه الصلاة والسلام. تابعوا معايا الفيديو للاخير، ولا عجبكم la vidéo تاعي تاع اليوم ما تنساوش حبيباتي ب j'aime و abonner، وخليوا لي تعليق باهي كيما نتوما واش رايكم في الديكور اللي داراتو. يعني دارت كل شيء ما شاء الله، ربي يحفظها. هنايا البنات رحنا العيادة، يعني قلت صورت بعض المقتطفات. هنا راهي زيدت في عيادة الزهور، هاي ليكم البنوتة، ربي يحفظها وربي يكبرها في طاعته. ومن بعد هنا كي كملت داوها la chambre تاعها، يعني لقاتهم داروا لها ديكور ما شاء الله، ربي يحفظهم، يعني قاموا بها الله يبارك يعطيهم الصحة. هاوليكم هنايا ال chambre تاعها. ومن بعد كي هزت روحها شوية 15 يوم دارت قهوة الحباب، يعني فوتنا نهار روعه. هاي ليكم هنايا الصالون تاعها، يعني كل شيء noir و doré. هاوليكم هنا ال service حليب وقهوة وتاي، service يهبل. وهنايا في ال chariot حطت لتحت ترامس و les serviettes، والفوق حوايج تاع التاي. وهذه la table دارت فيها les gâteaux وحطت هذو تاع التاي، يعني هذا مخبز، يعني قطوات كل الله يبارك، كي العين كي الفم. شوفوا البنات، يعني قلت بالك اللي عندها عرضة ولا حفلة ولا نفاس ولا تقدر تهز أفكار، تهزي أنواع تاع les gâteaux، تهزي ديكور، يعني تهزي حوايج هكا. هاوليكم مقرود. هنا البنوته تاعنا سمتها توبه، ربي يحفظها وربي يكبرها في طاعته. واحد البنوته الله يبارك. هاوليكم هنايا القاطوات، هذا السكر البنات ثانية وجديد. هي جابت طفله سمتها توبه، دارت في ال rose، اللي يجيب طفل يدير في ال bleu ثاني يجي روعه. يعني السكر هذا البنات راهو sur commande. هذا الكاطو تاع السيجار ثاني جا ما شاء الله. هاوليكم الديكور اللي داراتو، يعني دارت كل شيء روعه، دارت كل شيء في ال rose. شوفوا البنات كيفاه دارت ما شاء الله، ربي يحفظها من العين. و la nappe هذه البنات ثاني sur commande. شوفوا البنات ما شاء الله، كل وحده دير la couleur اللي بغاتها وديري فيها الاسم تاع بنتك ولا ولدك. هاوليكم هنايا الديكور. مهم قلت نشارك حبيباتي، قلت نصور لكم الفيديو هذا تهزوا منه افكار وديكور اللي عندها نفاس ولا اي مناسبة، يعني راح يفيدها. هنا البنات في ال chariot قلت لكم حطت هذاك البريق تاع التاي والمحابس هذوك البنات مخرجوا جدد، حطت فيهم الكاوكاو و les serviettes هذو البنات ثانية و sur commande. هاوليكم الصالون تاعها، يعني جا بسم الله ما شاء الله، جا روعه. فراشها ثاني في ال noir وال doré، يعني دارت كل شيء في ال doré، جا كلش بالطبع والشان، ربي يحفظها وربي يبقي عليها السر. وهنايا راح نبداو كي جاو ضيوفنا مرحبا بيهم. بدينا هنايا درنا المملحات هذو ودرنا هذا ال jus حطيناه في القراعي هذو، كما تعرفوا راهم دايرين حاله ام جدد هكا. سربينا لهم مع les serviettes هذو المملحات وال jus، سربينا لهم كامل بصحتهم ويستاهلوا كل خير. والله فوتنا نهار روعه فيه الضحك روعه، نهار تاع l'ambiance، مدينا لهم كامل هكا. شوفوا هنا المملحات البنات جاو روعه، يعطيها الصحة ام زهره، جاو ما شاء الله. وهنايا بدينا نسربيو هذا الزرير، دارت individuel، المهم كل واحد وحده، دارت في les boîtes هذو البنات. يعني جا كل شيء روعه وجا زرير يسخف، يعطيها الصحة مرت بابا، دارت زروينه وعليها الكلام. هنا سربينا الزرير ومن بعد سربينا les gâteaux هذو، مدينا لكل واحد هكا تقهواو بصحتهم، ربي يدوم لمتنا هكا البنات. وكان اللي يشرب قهوة ولا تاي ولا حليب. المحابس هذو البنات ثاني مخرجوا جدد الله يبارك، normalement 40,000 المهراس. وهنايا قهوة، كاين اللي تقهوى وكاين اللي يشرب حليب، كاين اللي يشرب تاي، يعني شخنا ضحكنا تمسخرنا قصرنا، يعني فوتنا عشية ربي يبارك. وفي الاخير دارت لهم تحلية هذه تيراميسو، سربينا لهم بصحة ضيافنا وربي يدوم لمتنا. في امان الله حبيباتي، وما تنساوش حبيباتي تبارطاجيو لي الفيديو وتخليو لي تعليق، اي وحده تتفرج تخلي لي abonner و j'aime وتخلي لي تعليق باهي وش رايها.